خلونا نتوقف لحظة ونفكر في واحدة من أهم قدراتنا البشرية، استخدام أيدينا. فيها نعبر، نصنع، ونتواصل مع العالم. بس تخيلوا معاي، إيش يصير لو هذه القدرة فجأة تروح؟ هذا الرقم، صدقوني، هو مو مجرد رقم. هذا هو عدد السكتات الدماغية اللي تصير حول العالم كل سنة، وهو واحد من الأسباب الرئيسية اللي تخلي الناس تفقد وظيفة اليد، وهذا يغير حياة الملايين بشكل جذري. وهنا بالضبط يكمن التحدي الإنساني الحقيقي، فقدان الاستقلالية. لما تصير إصابات في الحبل الشوكي أو سكتات دماغية، الإشارات العصبية من الدماغ تتوقف، والنتيجة شلل. يعني مهام كنا نسويها بدون تفكير، مثل مسك كوب شاي أو فتح الباب، تصير تحديات صعبة جدا، وهذا له تأثير عميق على جودة الحياة اليومية. لكن في قلب هذا التحدي يظهر الأمل بفضل الهندسة المبتكرة. اليوم رح نستكشف حلين آليين مذهلين، كل واحد منهم يمشي في طريق مختلف تماماً، لكن الهدف واحد: استعادة حركة اليد. طيب خلونا نتعرف على المتنافسين. عندنا قفاز فليكسو تندون وقفاز هيرو. من البداية، الفلسفة مختلفة تماماً. فليكسو تندون مصمم خصيصاً لمصاب الحبل الشوكي، يعني كل قفاز يتفصل على مقاس يد شخص واحد بالضبط، ويحاكي الأوتار الطبيعية والتحكم فيه بالصوت. أما هيرو فهو يستهدف الناجين من السكتات الدماغية بتصميم عالمي جاهز للاستخدام ويعتمد على استشعار الحركة. واضح إنه قدام مدرستين مختلفتين تماماً في التفكير. والآن يلا نتعمق أكثر في التصميم والفلسفة وراء كل قفاز، لأن الطريقة اللي ينصنعون فيها تكشف الكثير عن أهدافهم. عملية تصنيع قفاز فليكسو تندن هي أقرب لعمل فني حرفي. أول شيء يأخذون قالب دقيق جدا ليد المستخدم، بعدها يسوون منه نسخة طبق الأصل، بعدين يحطون طبقات من السيليكون ويضيفوا الأجهزة الداخلية ويدخلونه الفرن، والنتيجة قفاز فريد من نوعه، مصنوع ومصمم لشخص واحد فقط ومناسب له بشكل مثالي. وعلى النقيض تماما عندنا قفاز هيرو. هنا الأولوية للسهولة والبساطة والتكلفة. القفاز مبني على قفاز بيسبول عادي تم تعديله، والأوتار الصناعية هي مجرد أربطة كابلات بلاستيكية. كل شيء مدمج في القفاز نفسه: المحرك، البطارية، وحدة التحكم. تصميم عملي ومباشر لأبعد الحدود. وهنا نشوف المفاضلة الهندسية الكلاسيكية. من جهة عندنا الدقة والتفصيل مع فليكسو تندون اللي يضمن أداء مثالي لشخص واحد، ومن جهة ثانية عندنا السهولة والانتشار مع هيرو، الحل العالمي اللي ممكن يوصل لعدد أكبر من الناس وبتكلفة أقل بكثير. طيب، شفنا التصميم الخارجي، الحين خلونا نشوف العقل المدبر لكل قفاز، يعني كيف المستخدم يعطي أوامر لهذه الأجهزة. هنا الاختلافات تصير أوضح وأوضح. قفاز فليكسو تندون يعتمد على نظام تحكم صوتي متطور. عن طريق تطبيق بالجوال، المستخدم يعطي أوامر واضحة مثل امسك العلبة أو التقط القلم، والقفاز ينفذ حركات إمساك مبرمجة مسبقة. النظام قوي ودقيق، لكنه يعتمد على أوامر مباشرة من المستخدم. أما هيرو فأسلوبه مختلف تماماً، أكثر تلقائية وبديهية. استخدم حساس حركة صغير عشان يكتشف نية المستخدم، يعني لما المستخدم يحرك ذراعه باتجاه شيء معين وبعدين يوقف، القفاز يفهم إن هذه إشارة للإمساك وينفذها تلقائياً. الفكرة هون هي إنه القفاز يصير كأنه امتداد طبيعي للجسم. طيب، كل هالكلام النظري جميل، بس كيف كان الأداء على أرض الواقع؟ كيف ترجمت هذه الاختلافات في التصميم والتحكم لنتائج فعلية؟ الأرقام تحكي قصة مثيرة جدا. فليكسو تندون متفوق بشكل واضح في قوة الالتقاط الدقيقة، وهذا يخليه مثالي للمهام اللي تحتاج تحكم عالي. بالمقابل، هيرو يركز على توفير قوة هائلة لبسط الأصابع، وهذا شيء مهم جدا للناجين من السكتات الدماغية اللي يعانون من تشنج اليد. ولاحظوا النقطة الحاسمة الأخيرة: تكلفة مكوناته منخفضة بشكل لا يصدق. وهذا يرينا التأثير المذهل لقفاز هيرو. في اختبار نقل المكعبات، 4 من كل 5 مشاركين ما قدروا ينقلوا ولا مكعب واحد بدون مساعدة، لكن مع القفاز قدروا ينقلوا ما متوسطه حوالي 3 مكعبات. هذا هو الفرق الحقيقي بين العجز والقدرة. وبنفس الطريقة، فليكسو تندون أظهر قدراته المدهشة. المشارك في الاختبار قدر يمسك بسلاسة مجموعة كبيرة من الأشياء اليومية، من علبة معدنية ثقيلة إلى كرة بينج بونج خفيفة، ومن قلم رصاص إلى بطاقة ائتمان رقيقة جدا.
هذا يثبت دقته وقدرته على التكيف. إذا بعد ما شفنا كل هذه الابتكارات المذهلة، إيش الخلاصة؟ إيش النقطة المهمة اللي لازم ناخدها معانا؟ المستقبل مو إننا نلاقي الحل السحر الواحد اللي يناسب الكل، لا، المستقبل يكمن في التخصيص، في إيجاد الحل المناسب لكل حالة وكل يد. وجود طريقتين مختلفتين مو نقطة ضعف، بالعكس هو قوة، لأنه يعني إننا نقدر نلبي احتياجات مختلفة جدا، من الدقة العالية اللي يحتاجها مصاب الحبل الشوكي إلى تمكين الحركة البسيطة والفعالة اللي يحتاجها الناجون من السكتات الدماغية. وهذا الاقتباس من دراسة قفاز هيرو بصراحة بيلخص الهدف الأسمى بشكل مؤثر جدا. الموضوع مو بس روبوتات وتكنولوجيا، الموضوع هو استعادة الكرامة والقدرة والاستقلالية، هو تمكين الناس من الرجوع والمشاركة في حياتهم اليومية من جديد. وهذا يتركنا مع سؤال محوري للمستقبل: ما هي الخطوة الحاسمة الجاية اللي لازم ناخدها عشان ننقل هذه التقنيات اللي ممكن تغير حياة الناس من جدران المختبرات إلى بيوتهم للمكان اللي تقدر فيه تحدث فرق حقيقي؟ هذا هو التحدي الكبير، وهذا هو الوعد اللي ينتظرنا.